عليكم ورحمة الله يا أحباب. أجمل شعور عندما ترى ينتظرك هذا الجمهور من الطيور وتأخذ من الأجور، لأن في إطعام الطيور يا أحبابي الصدقة، كما قال صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فكل شيء تكون به محسنا فلك أجر. سأل الصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالوا: يا رسول الله، هل لنا في البهائم أجر؟ قال: في كل كبد رطبة أجر. نعم، فإطعام الطيور فيه أجر عظيم يا أحبتي ويا إخوتي في الله عز وجل. تطعم الطيور وتنشرح لك الصدور، وأسأل الله أن ييسر لنا ولكم جميع الأمور، وأسأل الله عز وجل أن لا يؤاخذنا التقصير، ونطعم البائس والفقير، ونطعم الجميع، فلكم أجر عظيم عند الله عز وجل. نعم، ولا ننسى طبعا أولا أحبتنا وإخوتنا الفقراء، وأيضا من كان عنده خبز في البيت قديم، عنده يعني تعالوا أحبابي، تعالوا تأكلون من يدي، تعالوا. من عنده خبز قديم في البيت، من عنده طاسة ماء يضعها لهم في فصل الصيف أو الشتاء، يقيهم من العناء. بارك الله فيكم. معكم كان أخوكم ومحبكم علاء، رضي عنا عنكم رب السماء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.